واحده وكانت قدام الاسماعيلي، واقوى يمكن مفاجات الدوري هذا الموسم، وتعادل 4 مرات وخسر 6 مباريات. يمكن افضل نشوف الهجمه دي، وادي علي ماهر ووقف على وش رجله، حلوه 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 حلوه، والهدف الاول للنادي الاهلي. بقول لحضراتكم في مساحات كبيره في الفريقين، النادي الاهلي استغل المساحه ديت وتمريره طويله لعلي ماهر ضرب بيها الدفاع كله وخدها وقفها على وش رجله، والتوقيفه هنا بنص الجول وبقى في مواجهه المرمى، وهدف جميل لعلي ماهر يرفع رصيده في بطوله الدوري هذا الموسم الى 5 أهداف. علي ماهر العائد لفورمته بعد غياب طويل، ادي علي ماهر ضرب الدفاع اهو وبفارق السرعه. عشان بقى فارق السرعه ده اللي بقول لحضراتكم عليه من شويه لسه قبل الهجمه دي مباشره، بقول لحضراتكم فارق السرعه بيفرق في الجو الماطر زي كده. اللعيبه المتعوده على الجري في الارض اللينه كده بيبقى عنده حته السرعه اكبر، غير خالص. ادي محمد جمال كان بيجري مع علي ماهر لكن سبقه تماما علي ماهر. واقف سيد وواقف وليد وسيد عبد الحفيظ، وحلوه حلوه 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 من سيد عبد الحفيظ. محمد جمال وشوطه من بعيد انما تطلع بره. الوقايه، واسمح نستعير التعبير ده، خير من العلاج. لو الاعداد البدني جيد هنشوف اللعبه دي. وليد وابراهيم سعيد، وحلوه حلوه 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 من ابراهيم سعيد. بقول لحضراتكم هتشوفوه كتير قوي في الحته ديت من بدايه اللقاء، انما ابراهيم سعيد لعيب مميز، مدافع بجميع الكماليات، فول اوبشن، مدافع كده فول اوبشن. يعني المدافع بيبقى عنده المهام الدفاعيه اكتر، الانقضاض القوي والقوه الدفاعيه دخل جوه علاء وزيد ويجرب حظه وبيشوط، انما ترتد من الدفاع وتطلع ضربه ركنيه. المطره وعدم التوازن والكره اللي وزنها تقيل لقاها في ايده، كان طبعا غير محظوظ فيها وليد صلاح. انما وليد عمل كره حلوه لعلي ماهر، يا ولد يا ولد يا ولد، حلوه حطها على رجله الثابته، شوف الكره دي لو هي بتتعاد، هو خدع حارس المرمى وشاف رجليه الثابته، اللي هي رجليه الشمال، وحطها جنب رجليه. الرجل الثابته لحارس المرمى اصعب حاجه انه يتحرك عليها، لما بتكون رجليه ثابته صعب جدا انه يغير اتجاهه، وبالتالي حطها علي ماهر حلوه. لكن نص الجون ده لمين؟ لوليد صلاح الدين. الباص الجميل اللي اداهوله